أمة الإسلام. ومن القيم العظيمة التي جاء بها الشرع الحنيف تربية المجتمع على الفضيلة والعفاف، والتأكيد على دور الأسرة في التربية. فيا أيتها الأخوات الشريفات والحرائر المصونات، تمسكن بالحجاب والاحتشام، الله الله في الحياء والعفاف، احذرن القنوات المشبوهة الخليعة والمواقع التواصلية الوضيعة التي تدمدم وتهدم من الأسرة أركانها ومن الفضيلة شم بنيانها. واعلمن أن وعي المرأة الحصان الرزان المنبثقة عن مشكاة الشرع الحنيف ومقاصده الكلية وقواعده المرعية العلية هي التي تقود من مسيرة الفضيلة والزكاء مراكبها، وتتصدر من الدعوة للطهر والنقاء مواكبها. قال عز من قائل: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.